بحبك يا أسماء، بحبك. لا المشاكل ولا الماضي قدروا يبعدوني عنك ولا رح يبعدوني عنك. بحبك عم عد الساعات لتصيري مرتي وأم أولادي وشريكة حياتي. ما في شي رح يفرقنا عن بعض أبداً. حبيبي أنت، أنا كمان ماني مصدقة متى تصير لإلي، لإلي وحدي. وعلى فكرة أنا كتير بغار. عن جد؟ مو مبين عليك على فكرة. يمكن مش مبين علي، بس أنا بغار كتير كتير كتير.